Bonjour، راح اسوي اليوم butter chicken. ضفت فلفل اسود وفلفل احمر، وراح اضيف عليهم الثوم والزنجبيل، معجون من الثوم والزنجبيل. راح اخليهم مدة 20 دقيقة مع شوية ملح. يا تحطون زيت زيتون يا تحطون زيت العادي. راح اشوح الدياي لين ينشف مايه. لما ينشف نشيل الدياي. انا حاطه صدور بدون عظم. خلصنا. نحمر البصل بنفس المقلة، فلفل ومعجون وزبدة. ثوم مدقوق، استكانة من الماي شوية، كازو أو لوز، أنا أفضل الكازو، شكر، شوية خل أسود، كاري، شوية ملح، فلفل أحمر. نتركهم 20 دقيقة. حطه بال blender، طقه بالخلاط. نرجع الصلصة، راح أضيف عليه الدياي، نضيف الدياي، ضفت الكريمة، شوية بقدونس.